والله يا حسين ورطت نفسك بهالبنية واهلها ما يقبلون، ليا حد هيج تبقى؟ والله ما اعرف. الله كريم. اي الله جابك. سين سين، تعال تعال تعال. اهو هسه هذا شو يريد ابو فتنة؟ ما اللي انا ما اخلقه. الله يساعدك. حياك الله. هلا ابو علي، تعال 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 يمي، تعال تعال. شنو وين كنت؟ كنت يم الشيخ. يا شيخ؟ شيخ ظافر. بشني طاكم المرة؟ لا لا، تعبني كلش، تعبني. كل ما اروح له، كل ما اروح له يطردني، اقفل على القضية كلش. ما جاي تاخذ الحكي، جاي اقول لك انهبها وروح اخذ الحكي من عندي. انهبها؟ شلون انهب؟ هذا الحكي ما مقبول. سمعتي، سمعة اهلي، لا لا ما يصير. والله ما تاخذ حكي انت، انهبها وروح، ما يعطونك اياها.